عليكم البنات، ان شاء الله يا ربي تكونوا بيان، ان شاء الله يا ربي كل مره تحكم طالع وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. وليت معكم اليوم فيديو جديده باينه غادي تفهموا بلي سي اون فيديو ميك اب اللي طلبتوها مني نتوما، درتها بعد تحت الطلب تاعكم. جي بارطاجي ديرنييرمون اون بيتيت ستوري في انستغرام اللي كنت دايره فيها لو ميم ميك اب ابوبري، وعجبكم بزاف وطلبتوه مني بزاف. ما عقلتش عليكم كاع اللي رسلتوا لي، مي عقلت على وحده اسمها ملك. ان شاء الله يا ربي يعجبكم لا فيديو، ان شاء الله يا ربي تستفادوا منه. الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا لي جيم بارطاج بيان سور، ما تنساوش تخلوا لي كومونتير تقولوا لي شراكم باغيين تشوفوا على لا شين. جو سي كو ان سو مومون جو سوي با تري بريزونت في يوتيوب، مي راني خطره على خطره ندير دي ستوري في انستغرام. ما تنساوش تنضموا للعائله تاعنا في انستغرام، غادي نخليكم انستغرام غير هنا ان شاء الله. اش بغيت نقول لكم تانيك، ما تنساوش كي تكملوا الميك اب تاعكم دو بريفيرونس ديروا ان فيكساتور، سورتو الا كان بودريتو الميك اب هكا بور كي ما تبقاش يبان هذاك لاسبي بودرو، و ان ميم طون بور كو فوتر ماكياج il tient toute la journée. انا دو ما بار نوتيليزي هذا لي لونتي اللي غادي يسقسني على لي لونتي اللي راني دايرتهم. انا جي با لابيتود ندير لي لونتي هادو، كومونديتهم غير من امازون، ايزيتي جو كخوا 20 اورو، ما كانوش غاليين. قلت هكا نسيهم، وإلا كان قديت نسيبورتيهم وقديت نقعد بهم نزيد نكوموندي واحد اخرين. قولوا لي عجبكم اللوك، وقولوا لي كي جاوني لي لونتي، مالغري انا فريمون راهم ديرونجيني. نبوسكم وحده وحده ونقول لكم خليت لكم الخير. الوغ لي في بعد ما تغسلوا وجهكم وتنقوه وتنشفوه، بغيت نقول لكم واحد ليطاب اللي تري امبورطونط اللي انا ما كنتش نديرها افون، وملي بديت نديرها شفت لا ديفيرونس، وهي اللي تفوتوا على وجهكم سوا بالماء اللي ما فيهش كالكير، الماء اللي نشربوه اللي نشروه، سوا باغ اكزومبل هذا سي ان بروميزاتور بور لي بيبي، هذا سوا ديروا هذا، سوا ديروا لو دروز باش تقلعوا هذاك الكالكير اللي في الماء تاع السباله تاع الروبيني، باسكو الكالكير من يبقى على لابو تاعكم. ايماجينو حنا لو كان نخلو غير الماء دون ان ريسيبيون بوندون ان بون مومون تتكون واحد القشره من تحت بيضاء دور، ايماجينو الكالكير شي قد يضر لابو تاعكم. الكالكير من يبقى على لابو يبلع المسامات ولابو ما توليش تتنفس، دوكو تفقد هذيك الاشراقه تاعها، تولي تيرن لابو تو سامبلومون، تولي تيرن، تولي غري، تولي تبان عيانه. سيو هاد ليتاب وقولوا لي الا كان حسيتوا بلا ديفيرونس ولا لا. انا غادي ندير دروك لو دروز، وغادي نجيب ان موشوار، وغادي نشف. من موراها غادي نفوتو ليطاب تاع ليدغاتاسيون بيان سور. ان سو مومون راني اوتيليزي هذا باسكو ان سو مومون حسيت بلي لابو تاعي راهي ديزيدراتي، ال مونك دو، اي اي مون كونسيي هاد لا غام. راني بديتها صافي با لونطون، من بعد الا حشفت بها بلي البشره تاعي تحسنت بيان سور غادي نقول لكم هادي ايدرا لايف سوربي كريم، جايه شغل كالجيل سوربي، جايه ليجير. غادي ندير اون كونتيتي وندير فكاع. فوالا، وراني اوتيليزي بيان سور كريم كونتور دي زيو تاع لا ميم غام. قلت لكم شريت جي بري ميم لو سيروم نديره بلوتو لو سوار. حنا توجور كي نيدراتو انا بعدا كي كنت من قبل نيدراتي الكونتور دي زيو ندير غير من التحت، من بعد عرفت بلي يفو يدراتي لا بوبيا اوسي، باسكو هاد لا بارتي elle est très fragile parce que la peau elle est très fine. je savais pas، المهم حاجه تعلمتها راني نقول لكم فيها. سي بون لا بو تاعي راهي ادراتي، وجهي راه بيان، وكاع نحس بلا بو تاعي ماهيش تجبد. دوكو غادي نبدا الماكياج تاعي. الحاجه الاولى بيان سور غادي ندير فون دو تان. الفون دو تان راني اوتيليزي اون سو مومون اللي عنده اون كوفرونس ليجير، بصح انا بور موا جي با بوكو دامبيرفيكسيون، ما عنديش بزاف حب ولا لي طاش ولا
Du coup, ça me convient très très bien. En plus de ça, ما تحسيش هذيك الطبقه تاع هكا فون دو تان قد نوتيليزي في لا جورني نورمال. وإلا بغيتو تيوتيليزوه في الليل، كان عندكم شي حاجه بغيتو بلوس دو كوفرونس، تقدروا ديروا دو كوش. هذا ستوديو ماك فيس اند بودي فونديشن fond de teint visage et corps. Voilà celui-ci. Toujours le fond de teint, le vernis à ongles, toujours الحاجه اللي فيها un pigment, on mélange bien avant utilisation. هذيك ثاني je savais pas. Voilà, je vais prendre mon pinceau pour le fond de teint parce que انا utilisé un pinceau. Voilà, غادي ندير الميغوار تاعي باش نشوف شنو راني ندير. موبيل هنا باش نبدا نخدم لي فار جوست بور unifier la paupière تاعي هكا. نخدمها غير بصبعي، شوفوا لا ديفيرونس، و ان ميم طون باش لي فار يبانوا. toujours من موراها il faut toujours poudrer la paupière باش كي تجي تخدمي، باسكو الا قاعد الفون دو تان اللي غران الا قاعد وجيتي تخدمي بلي كولور فونسي غادي يلصقوا ما يبغوش ما تقديش تخدميهم، tu peux pas les travailler tranquillement. du coup انا اش غادي ندير، غادي نحكم جوست الفون دو تان تاعي هذا ستاي مات تاع نيكس، هذا غادي نحكمه و avec un pinceau غادي je vais mettre un peu partout. J'ai pris beaucoup de matière. Voilà. نقلع هذوك الخطوطه باسكو كملوا عينينا. Juste pour matifier. Voilà. ندير la même chose مع الزرجة. فوالا هذا مكان. دروك غادي نبدا نخدم بلي فار. كيما قلت لكم غادي نديرو جوغ ان سموكي بالمارون. جي بري دو باليت، جي بري هادي تاع ذا بالم، هادي فيها هاد لو مارون يعجبني، جو في vous montrer. هذا جاي ان بتي بو ايريزي. و غادي ندي لا باليت تاع نيكس، هادي فيها با مال دو كولور، فيها كاع لي مارون. غادي جو في ترافايي avec سي دو باليت. الحاجه الاولى غادي نحكم بانسو هكا جاي فلوفي شويه، وغادي ندي هذيك هاد لا كولور جايه شويه روزي، نيود روزي، وغادي ندير هنا توجور. ننصحكم تدو شويه تاع لا ماتيير، وإلا بانت لكم قليله تزيدوا تدو، ما تدوش بزاف ومن بعد تحصلوا باش تستومبوها. سي بون. ما غاديش ندير بزاف تاع المراحل ولا ندير حاجه كومبليكي، ولا غادي ندير لو سموكي لو بلو بازيك لو بلو سامبل
غادي نسيي ندير جوست دو كولور بور لا ديغراداسيون هكا باش يجي ساهل فريمون بالخف تخدموا ما تبقاوش متعافرين كما نقولوا حنا مع لي فار. الفار زوج اللي غادي نوتيليزيه اللي قلت لكم هذا اللي عجبني بزاف، هذا لو مارون اللي جاي شويه ايريزي غادي نوتيليزيه في كاع لا بوبيير موبيل. تقدروا ديروا اون باس، ديروا تحكموا ان كريون نوار ولا مارون يكون شويه غرا وتخدموا به هنايا برك في التحت باش لو فار يلصق بالخف ويجيكم تجيكم لا كولور بلوز انتونس. انا غادي ندير غير كيما هكا وتوجور كي نحطوا لا كولور نحطوها اون طابوتون. C'est bon, je vais prendre un autre pinceau pour estomper les deux fards باش ما تبقاش هذيك لا ديماركاسيون كيما راكم تشوفوا هنايا هكا باش يبانوا متجانسين. غادي ندي ان بانسو يكون شويه صغير كيما هكا وغادي نبقى نخدم. كيما راكم تشوفوا تروحي وتجي بلا ما تدركي، غير حاطه البانسو ابان كيما راكم تشوفوا جاك شغل فيمي. انا اش غادي ندير؟ غادي نزيد نحكم باسكو مشات لي شويه لا كولور، غادي نمشي نعاود نحكم لو ميم فار اللي قلت لكم فونسي وندير فريمون في لا بارتي لا بلو بروش للعين باش تولي تبان لا ديغراداسيون. مع فيه دي بتي بايات باش يسقوا تانيك هذوك لي بتي بايات. فوالا سي بون. دروك شا غادي ندير؟ غادي نخدم الحاجب تاعي باش العين تبان. اون سو مومون كنت بكري كنت نخدم لا ديرنيير فيديو اللي درتها معكم ميك اب كنت نخدم غير بلا فار بوبيير. هاد الخطره ماشي هاد الخطره عندها شعال، عندها واحد 2 موا ولا 3 موا شريت هذا اناستازيا بيفرلي هيلز. هذا لو جيل إلي شوفوا راني في 3 موا نوتيليزي فيه. شوفوا شحال راه بريسك جديد. شوفوا هذا je crois que c'est la meilleure chose اللي صرات لي dernièrement في côté make-up. C'est une révolution. Non seulement ça tient شو هذا النوم comme ça عارفه واش دايره. Non seulement ça tient toute la journée, en plus de ça il est waterproof و il est facile à travailler. تقدري ديري لا كولور فونسي، تقدري ديريها كلير، تقدري تلعبي به كيما تبغي ان شاء الله. وديت مع هذا البانسو تانيك تاع اناستازيا، هذا فيه الكوتي اللي باش تبروسي به والكوتي اللي باش تخدمي به. اللي الشيرات اللي موالفين يخدموا بالجيل كيما هكا نعطيكم اون بتيت استوس باش البرودوي ما ينشفلكمش بالخف. ان فيت تدو فو بريلفي لا كونتيتي اللي راكم باغيينها هكا شويه وتجو باش هذا ما يبقاش مع الهواء ينشف لكم. تقلبوه باسكو ما غاديش يسيل، تقلبوه وتحطوه على هذا لو كوتي هكا وراكم تخدموا. الا خاصكم تعاودي ترفديه، تعاودي تديه وتعاودي تحطيها كيما هكا ما ينشف لكمش بالخف. وباش لا ماتير ما تبقى لكمش باسكو دي فوا كي تقلعي بالبانسو يبان لكم غير شويه، مي كي تجي تخدميها في السورسيل
تجي فونسي وتجي هكا. شنو ندير انا؟ ندير هنايا في البوشون في البلاع و جو ريشوف ان بتي بو لا ماتيير، نبقى ندي فيها ونجيب فيها وهكا. كي تجي تخدمي تجي كي كاع كيف بون. اون بروس لو سورسيل. انا لي سورسيل تاوعي راهم اون سو مومون كاتاستروفيك، ما عندهم اوكين فورم باسكو راني نسي نخليهم ينوضوا باش نبدل لهم لا فورم. دوكو جو فير جوست ا بو بري كيما راكم تشوفوا. جيم با كي يكونوا لي سورسيل فونسي. توجور تخدمي و تي بروس او ميم طون باش تشوفي شاكي ديري، تشوفي وين خاص وين ما خاصش. نعاود ندي شويه توجور من هذاك البوشون. ديجا من التحت راه يبان كيفاش الحاجب راه مرسوم. دروك غادي ندير لا ميم شوز، غادي نمشط للتحت و جو فير لا ميم شوز من الفوق. فوالا سيت ما نسرعش ما نديرش هذيك لوبسيون تاع باش نخف، باش تشوفوا بيان لي زيتاب باسكو شيرات راهم دومونديوني باش ندير لهم خطوه بخطوه. هذه هي عليها. جيسبر بيان لا فيديو ما غاديش تجي طويله وممله. سي بون انا الحاجب تاعي راني كملته. اش غادي ندير دروك؟ جو في لو بروسي توجور بهذاك لو جيل تاعي تاع جيفانشي، لو جيل فيكساتور. دايوغ خصني نشري واحد اخر باسكو بدا ينشف شويه. توجور كي نبغي نمشط نبدا منها باسكو تكون عندي بزاف تاع لا ماتيير، نبدا بلا فان ومن بعد عاد نجي هنا. فوالا الحاجب تاعي كملته. جو في فير لا ميم شوز مع العين الزاوجه ونولي معكم باش نكملوا لو تان ومن تحت العين تاني.